انا برضو خلينا بس نجرب. وانت اسمح لي، معلش اسمح لي كابتن ابراهيم حسن، عندك تعليق على كلام الدكتور علاء؟ مع ان انا خلي بالك وعدت نيابة عنك بعدم التجاوز. اتفضل. استاذ معتز، ازاي صحتك الاول؟ اهلا بيك كابتن ابراهيم. سلام عليك الاول. اهلا وسهلا. يعني حته انت طبعا انت عشان انت شخصيه محترمه وبرامج كلها محترمه. شكرا يا فندم. ما بتغلطش في حد. شكرا. فانا يعني حته التجاوز والكلام دوت، المشكله انه الاخ اللي عندك مقضيها تجاوزات على طول وهو خايف من التجاوز. اذا كان انت بتتجاوز على طول في حق الناس كلها وقلقان ان حد يخش يخليك يقول الحاجات كلها، عيوبك كلها اللي انت بتعملها في الناس، يبقى انت اذا لازم لما الواحد يعمل برنامج او في شغله لازم يحترم نفسه ويحترم الناس اللي بيتكلم عليها. فانت دلوقتي انت مشكله، لو نرجع بالتاريخ شويه لورا، حسام اللي بتتكلم عليه ده المفروض تقول كابتن حسام، دي نمره واحد، لان انت كنت بتوقف له او تقف لنا عامه عند المكتب عندنا عشان تخش، واحنا كنا قعدك بره كتير فتره طويله يعني. تمام. الراجل سمح لك ان انت تعمل له كتاب، وانت اللي عامله له الهرم الرابع اللي انت بعته لحسابك وخدت الفلوس كلها ليه. لا خليك في الموضوع يا كابتن ابراهيم علشان المساله ما تبقاش انها تصفيه حسابات، لان ساعتها الدكتور علاء هيقول لي انا مش قلت لك. فمن فضلك بلاش انت يا كابتن ابراهيم. في كلام في المقال الدكتور علاء صادق بيتكلم على اداء كابتن حسام حسن في ماتش الاهلي والزمالك، هل عندك رد على هذا؟ ماتش انا بكلمك، بس هي المشكله في حاجه، ان هي مش حكايه ماتش الزمالك والاهلي اللي فات دوت، هو المشكله تابع انت اللي بيعمله بقاله فتره طويله، وده اللي خلاه برضه ان الناس كل القنوات اللي اشتغل فيها مشوه، لانه بيغلط في ناس كتير لا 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 كابتن ابراهيم، ما انت بالطريقه دي انت اي نعم صوتك واطي، انما كلامك في نوع من التجاوز انا ما اسمحش ان ضيفي يتعرض له. وانا اسالك سؤال يا استاذ ما يمشوه ولا ما يمشوش، دي مش قضيتك. هل انا بقول ادعاءات؟ انا بكلمك نتكلم بنتحاول. هل انت دي قضيتك دكتور علاء؟ هل انا بقول حاجه غلط؟ لا مش غلط، مش غلط. طيب ما انا اهو الدكتور علاء يا كابتن ابراهيم، الدكتور علاء اعلامي كبير يشرف اي قناه يروحها. ما انا مشوني، قول لي بقى كمان انت مشوك وجيت تلفزيون الحياه، يعني مش جيت مشونا، احنا بنختار نروح في قناه ثانيه عشان ظروف افضل. الواقع او انا اللي بقول ولا الواقع حصل؟ ايه دخل الكلام ده باداء كابتن حسام حسن في يوم الاهلي والزمالك؟ اللي بيطلب احسن لعيب جه في تاريخ القاره الافريقيه، والاتحاد الدولي جه كرمه بلاتر نفسه في مصر، وهو الشخص اللي عندك عمل كتاب. ليه ما بتقولش الدكتور علاء صادق يا كابتن ابراهيم؟ خلينا نسمو بالاخلاق شويه، خلينا نسمو بلغه الاعلام، في ناس بتشوفنا. نعم في ناس بتشوفنا، ليه بتقول الشخص اللي عندك حاجه ثانيه؟ بنقول انا شايف امال اللي بيقول على ناس صراصير وفعصهم والحاجات دي كلها تقول عليه ايه؟ مفيش كلام من ده اتقال. بقول الشخص اللي عندك عمل كابتن ابراهيم، الكابتن حسام حسن احسن لعيب جه في تاريخ القاره الافريقيه. طب ما الراجل معترف بكده. طب انا بقول لك اهو، بيطلب ان هو يترحل من مصر ويتوقف ويتشطب وما يدربش وما يعيش في مصر. هل انت ترضى ان انت يتقال عليك كده كراجل مصري؟ مين قال يترحل من مصر يا كابتن ابراهيم؟ نعم، مين قال يترحل من مصر يا كابتن؟ هو في البرنامج بتاعه امبارح ولا اول امبارح، في البرامج بتاعته راجل قاعد لحسام وابراهيم. هل حسام وابراهيم دول يعني انت مش عارف تاريخهم ايه واسمهم ايه؟ هل انا مثلا احنا الخشونه بتاعتنا برضو مضايقاك؟ يعني احنا عشان شخصيتنا خشنه شويه مضايقاك؟ هل لا. يعني احنا شخصيتنا طبيعتنا كده؟ يعني هل انت مثلا هو مثلا بتبقى اعصابه تعبانه؟ انا طلبه مش عندي، انا بالنسبه لي انا راجل دغري، ممكن حد يتعامل معاه بطريقه ثانيه اجيبه له، بس مش انا اللي بعرف اتعامل. طب ليه بتفترض نظريه المؤامره يا كابتن ابراهيم؟ ليه ما يبقاش ده راي موضوعي في اداء في مباراه وفقط في هذه المباراه؟ هو واخدها في حته شخصيه زي ما انت شايف. ده انت يا استاذ معتز لو تعيد من ساعه ما اشتغل في القنوات اللي كذا قناه ماشي منها،
كلها ضد حسام وابراهيم. ليه؟ انا نفسي اعرف ليه. طب احنا ده مش موضوعنا، هو الراجل بيقول. انا بقول لك ما دي سلسله مربوطه لدرجه ان هو جه الماتش اللي فات مع ماتش الزمالك والاهلي، الراجل مركز مع حسام وازاي حسام عمل حسام راح للراجل مانو الجزيري بيقول له الفري بلاي لازم يبقى فيه الروح الرياضيه تبقى موجوده. كان عيد اللقطه تاني هتلاقي مانو الجزيري بيحس ان اللعيب بتاعه ان يلعب بسرعه، بالتالي المدرب الحكم اللي هو متوتر واعصابه مشدوده خايف من الاحداث اللي بيسمعها في مصر، فبيطالب بعاشور ادم. وعلى فكره برضه انتوا مش واخدين بالكم من حاجه، في لعيب تاني واقع في ال 18 اللي هو ابراهيم صلاح، بقاله دقيقه واقع في ال 18 بتاع النادي الاهلي والحكم ما وقفش اللعب. ده اصبح عندنا 2 لعيبه واقعين على الارض. وبعدين دلوقتي انا سامعه وهو بيقول اصل هو بيمثل. طب وانت رديت عليه رد جميل بتقول له طب انت فرضت ليه سوء النيه؟ طب ما افرض خلي الحكم لازم يفترض حسن النيه ان هذا اللاعب. وبعدين بنتكلم هل انت لعبت كوره؟ هل انت لعبت كوره؟ هي القصه كلها كان ما اعرفش دكتور وبعد كده في ايه وبعد كده حكم ماتش واتضرب وطرد. فانت ما لعبتش كوره، ما تعرفش يعني ايه المدى لما العضله تتفرد او تتني يحصل لها تقلص. بس كابتن بس دكتور علاء صادق كان حكم يا كابتن ابراهيم، ما حكمش اكتر من بتاعه وحصل واتضرب في الماتش ده. طب ايه اللي بينكم يعني انت ايه اللي بينك ولا بينكم وبين الدكتور علاء صادق؟ ايه اللي بينكم؟ انا لا اله الا الله، مش احنا اللي بيننا، انا اعوذ بالله من كلمه انا ابراهيم حسن وحسام حسن. مين بقى الباقي؟ مين الشخص اللي هو ضدنا بقى؟ مين؟ مين؟ بص فاكر انت الحاجات اللي كانت بتيجي زمان مثلا ابو العالمين حموده والناس اللي كانت بتيجي من بره من الفلاحين وجايين البندر يعملوا اسم وشخص، عارف يعني اللقطه اللي جت ايه دخل ابو يبقى انت كده يا كابتن ابراهيم انت كده بتخذلني مع ضيفي. والله بتكلم انا كابتن ابراهيم انا دخلتك على مسؤوليتي. اصل انت الفقرات اللي بتجيبوها دي فكرتني بحاجه بالصدفه سبحان الله. بتجيبوا فيلم يا ابو العالمين حموده كان مش هينفع يا كابتن ابراهيم، مش هينفع. انا بستضيف واحد من كبار النقاد الرياضيين في العالم العربي مش بس في مصر. جاي في ناس يا استاذ معتز نفسهم يبقوا في نجوميه، والراجل قال لك ان هو اشاد باداء كابتن حسام حسن في الشوط الاول. ده كابتن حسام حسن، الكابتن حسام حسن اللي يتغلب على مانويل جوزيه واجعص من مانويل جوزيه مع احترامي للجميع، لان حسام حسن يعني ايه اجعص؟ يعني اجعص في ايه بالظبط؟ احسن. انا شايف انا راجل وحش، اعمل ايه بقى؟ راجل بحب اخويا زاد عن اللزوم، ممكن يا كويس بس اسال اعمل استفتاء. حسام حسن احسن مدرب في مصر واحسن لاعب في تاريخ مصر وافريقيا. ولما حسام حسن يبقى يتاخد في التشكيل بتاع احسن ناس لعبت في ماتشات مع الاهلي ضد الزمالك والزمالك ضد الاهلي، مش محتاجه ان تبقى مثلا حد يمن عليه، لانه حسام حسن ده استبعد الخطيب يا كابتن ابراهيم. هداف اللقاءات دي، فلازم يبقى حسام حسن. ده استبعد الخطيب يا كابتن ابراهيم. استبعد الخطيب. نعم استبعد الخطيب. مع حضرتك ليه بقى؟ لان ما اعرفش تقريبا الكابتن محمود الخطيب تقريبا جاب في تاريخ اللقاءات كلها تقريبا جون او 2 بنالتي حاجه كده. حسام جايب في تاريخ اللقاءات كلها حوالي 9 اهداف ما بين لما كان بيلعب هنا او كان بيلعب هنا. فلازم لما انا اقول ان حسام حسن احسن او اي شخص يقول ان حسام حسن احسن لاعب في تاريخ اللقاءات دي مش محتاجه، لان حسام حسن اعلى لعيب في تاريخ مصر جاب اهداف. شوف لحد لحظه. طب تصرف كابتن حسام في ماتش الاهلي والزمالك مع ماني والخوسيه من وجهه نظرك ايه تقييمك له؟ انا اقول لك عشان ما في حبيبك يبلع لك الزلط وعدوك يتمنى لك الغلط. حسام راح للراجل اللي بصفته راجل مدرب محترف اوروبي، وانت عارف الاوروبيين اول حاجه الصفه اللي عندهم يعني ايه؟ يحترموا الادميه. فلما يكون قطه مش لاعب واقع في الشارع والارض كلها بتبقى في اوروبا، يعني الدول اللي هي الجميله الحقيقه كلها بتقف لحد ما القطه دي تتعالج. هقول لك انا حاجه بقى. طب هل الحركه دي اثارت الجماهير؟ لا اثارت يا جماعه لازم نفرق ما بين الكوره وما بين الحاجات اللي بتحصل في الشارع، لان الكوره هتفضل سواء في الايام الجميله او ايام اللي فيها حصلت مشاكل في مصر هي في اثاره في الملعب، واحد بيشد اتنين. هات لي ماتش كوره على مر التاريخ ما حصلش فيه شد وجذب. انا هفكرك بحاجه يا استاذ معتز للتاريخ بس عشان في ناس بتحفظ
يعني بتحفظ بس، انما ما بتاخدش، ما بتفكرش وهي بتحفظ. حصل في ماتش تقريبا في الدوري البرازيلي او في دوري امريكا الجنوبيه حاجه كده قريب، تقريبا لاعب من كولومبيا تقريبا يعني، عشان برضه انا الذاكره مش، بس قريبه من شهر شهرين، لعيب نزل بومه، عارف البومه؟ البومه ان في بوم كتير في مصر دلوقتي. البومه وقعت في الارض، في ارض الملعب، اسمع بقى، واللعيب دوت فرقته مغلوبه وعايز يلعب بسرعه، فالبومه ديت لا حول لها ولا قوه، وقت الملعب راح شايطها، الراجل شاطها برجليه بره الملعب. عارف اتعمل فيه ايه؟ الدنيا وقفت بقى والماتش اتلغى. راحوا منزلين، راح الراجل جاي اتعملت له قضيه، وجا حقوق الانسان والحيوانات وجات الاتحاد الكوره بتاعهم، وجات لجنه من الاتحاد الدولي والدنيا، مفهوم، وقدم اعتذار على هوا. يعني هل ده يبرر ان كابتن حسام يروح لمانويل خوسيه؟ انا بقول لحضرتك ليه بقى، ما انا جاي لك، لاني عندنا مش بومه واقعه ولا عصفوره واقعه، عندنا 2 بني ادمين من لحم ودم، احتراما للادميه، لان الراجل الهولندي دوت ما ينفعش في الدوري عنده ولا في اي حتى بطوله اوروبا لما بيحكم ماتش. وبركات كان واقع في ماتش 3-3 كابتن ابراهيم. يا استاذ معتز، بركات الكره عيدها تاني، كره سريعه وكان بره على الخط، وقف على الخط، وكان لسه واقف على بيمسك وشه، والكره سريعه وكانت قريبه من ال 18 ومتطوحه واترمى بره الخط. طيب انا هسالك سؤال معلش عشان الوقت قرب يخلص. كابتن ابراهيم، هل انتم فوق النقد ولا ممكن يبقى عندك ساعه صدر انك تتقبل النقد والنقد الموضوعي المحترم اللي ما فيهوش اي حاجه شخصيه، انما تنقدني وتغلط فيا وعايزني ترحلني من بلدي وبتغلط فيا بطريقه كل برنامج شغال، كل برنامج شغال فيه يجيب اسم حسام وابراهيم يخبط فيهم على طول. هو لازم يعرف انا بتكلم عامه مش الشخص. تمام. انا معلش كابتن ابراهيم اعذرني، انا بقول لك النقد احنا بنتقبل النقد خلاص تمام، بس مساله ترحلك من بلدك دي انا بقول لك من دلوقتي عمري ما سمعتها. يعني لازم تتحقق من المعلومه، مساله ترحيلك من بلدك ما حدش طلب يرحلك على فكره، انا عمري ما سمعتها على فكره يا استاذ معتز. انا بس اقول لك عشان برضو الحاجه من ضمن الحاجات، يعني انا مشكلتي ممكن في ناس، انا وحسام بنحب الصراحه والوضوح والاحترام والكلام، وكلمتنا كلمه رجوله، وممكن تكون مش واخد هو على الخشونه، احنا خشنين، يعني ممكن انا الحته دي مش بتاعتي، يعني هو ممكن انا علاجه مش عندي، ممكن شخص تاني تعرف يتفاهم معاه بطريقه تانية، انا ممكن اشوف حد تاني يعرف يتفاهم معاه، لما ما يغلطش فينا عمال على بطال. تمام استاذ معتز، تمام، انا بشكرك جدا، ولا عشان انا اتكلمت عشان خاطر حضرتك ونسيت اقول لك، بس ببارك لك على البرنامج، الف شكر، ببارك لك على البرنامج بتاعك، شكرا تمام، وانت شخصيه ناجحه، شكرا ما شاء الله، بتروح في اي حته الناس بتتمسك فيه، انما الناس الثانيه بتروح 70 قناه. لا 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 يا كابتن ابراهيم، بلاش شغل ان احنا نكيد بعضينا ونقعد نعادي بعضينا، ليه يا جماعه؟ الموضوع مش مستاهل. شكرا كابتن ابراهيم حسن. مبدئيا